يعطيهم العافية. أقول سلام تسليم الوفا يا أهل الشام، تسليم وافي والرجال احضروا به. سلام نحلة من دعادي على مزان، اليسار من غربي تسوقه هبوبه. يا أهل المكارم من قديمات الأزمان، غيث على الله في تركز نصوبه. شمر هالأبطال طويلين الأيمان، مجد موثق والكرام اشهدوا به. جينا لكم جية محبين وإخوان، من شانكم يمسن دين النجوبة. أنتم هالوقفات في كل ما بان، فيكم مواريث الرجولة جلوبة. يطيبكم في كل قالة وميدان، شيء عليه ثبوت للي حكوا به.